السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده في الفيديو بتاعنا هنعمل غرزة جميلة جدا وبسيطة جدا وسهلة قوي قوي قوي، تقدروا كلكم تعملوها. اسمها ايه بقى الغرزة دي؟ اسمها غرزة النجمة. اسمها ايه؟ اسمها غرزة النجمة. بتنفع معانا في ايه؟ بتنفع معانا في كل حاجة، هندخلها في كل شغلنا. ينفع نعمل منها شال صوف، ينفع نعمل منها كوفية، ينفع نعمل منها جواند أطفالي، ينفع نعمل منها بوك، أو محفظة أو شنطة هاند ميد، شنطة كتف. تمام، بتنفع معانا في كل الشغل اللي تتخيلوه في شغل الكروشيه. تمام، هي غرزة ما بتقفش على حاجة بمعنى أصح. هي جميلة جدا وشكلها حلو قوي في الشغل، وبتبقى حلوة قوي قوي كمان في خيط المكرمية. بتبقى جميلة اوي في الخيط ده، بتبقى باينة فيه وبتبقى واضحة اوي فيه. اشتغلها معاكم بإبرة 4.5. تمام، وبشتغلها بالخيط ده. هو خيط بليسيه ناعم جدا، هو الخيط ده متوفر عندي فحبيت ان انا اشتغلها بيه. تمام، هي بتبقى واضحة اوي في الالوان الفاتحة، بيبقى شكلها واضح، بتبقى جميلة جدا. هشتغلها بعدد زوجي او هشتغلها بمضاعفات العدد 2. انا هشتغل معاكم 20 سلسلة. بعد اول 5 سلاسل وبدخل في الغرزة السادسة، بعمل فيها عمود بلفة سلسلة، وبسيب تحت السلسلة غرزة، وبدخل في الغرزة اللي بعدها. بشتغل هكذا لحد بقى نهاية الصف الاولاني، عمود بلفة سلسلة واسيب تحت السلسلة غرزة، وادخل في الغرزة اللي بعدها اشتغل عمود بلفة سلسلة. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. زي ما شفنا حبايبي عملنا الغرزة بتاعتنا ازاي. هنا وصلنا لنهاية الصف الاولاني اهو. زي ما قلنا بنشتغل عمود بلفة سلسلة، بسيب تحت السلسلة غرزة وبدخل في الغرزة اللي بعدها بشتغل برضو عمود بلفة سلسلة. تمام، هنهي الصف الاولاني وهرجع اكمل معاكم الصف التاني.
طيب حبايبي، هنا بدأت أشكل معاكم غرزة النجمة بتاعتي. ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي، وجيت في تاني سلسلة على طول دخلت خدت لفة، وفي السلسلة الأولى خدت لفة كمان. كده معايا كده 3 لفات على الإبرة، وجيت داخلة في أول غرزة بتاعت أول عمود خدت لفة والفراغ اللي جنبها لفة، وفي الغرزة بتاعت تاني عمود خدت لفة. كده بيبقوا معايا على الإبرة 6 لفات. باخد لفة واخرج من ال6 وبقفل غرزة النجمة بسلسلتين. عشان اشكل تاني نجمة معاكم بعمل ايه؟ بدخل في الكورنر بتاع الزاوية، بدخل في الزاوية بتاعة النجمة، تمام، في الفراغ بتاع النجمة بتاعتي، تمام. وباجي داخلة في اخر سلسلة انا عملتها، باجي داخلة فين؟ في اخر سلسلة انا عملتها، اخد لفة، تمام. خليني اشرح معاكم وانا شغالة عشان تشوفوا الطريقة. اهو هبدأ اشكل نجمة جديدة، دخلت في الزاوية بتاعة النجمة وخدت لفة، وفي اخر زاوية في اخر لفة انا عملتها بدخل فيها وباخد لفة، وباجي داخلة في الغرزة بتاعة العمود اللي انا اشتغلت فيها قبل كده وباخد لفة، في الفراغ باخد لفة، في الغرزة بتاع العمود اللي بعده باخد لفة. كده معايا كام لفة؟ 6 لفات. بخرج منهم كلهم وبقفل النجمة بتاعتي بسلسلتين، تمام. ده هيكون التسلسل بتاعي لحد ما اخلص الصف، او ده تسلسل الغرزة دي عامة. هنا حبايبي زي ما انتم شايفين هبدأ اشكل العمود بلفة بتاعي تاني. يبقى انا برتفع ايه؟ برتفع 4 سلاسل وبلف الشغل بتاعي، وباجي في كل زاوية بتاعة نجمة في الصف اللي قبله، بدخل فيها واعمل فيها عمود بلفة سلسلة، تمام، زي ما انتم شايفين بالظبط اهو، عشان اشكل الصف اللي هبني عليه النجمة تاني، تمام. كملوا معايا الفيديو لحد الاخر عشان كل غرزة او كل صف ليه طريقة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اتمنى ان انتوا تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو.
طيب حبايبي زي ما شفتوا أنا برضه باشكِّل غرزة النجمة بتاعتي بنفس الطريقة الأولانية، يعني أنا شايفة إن الشرح بإيدي في الفيديو حاسة إنه واضح أكتر ما أنا هاتكلم، الطريقة يعني واضحة أكتر ما أنا هاتكلم، حاسة إن أنا لو اتكلمت هالخبطكم، يعني اللي هيشوف بعينيه بس كده ويركّز كويس هيعمل الغرزة صح من أول مرة ومش هيغلط فيها والله. هي غرزة جميلة جدًا وبسيطة أوي وشكلها شيك جدًا، جدًا. زي ما انتم شايفين يا حبايبي أنا لمّا باخلّص الصف بتاع النجمة بتاعتي لازم أرجع أبني الصف اللي هابني عليه النجمة اللي بعدها، اللي هو عبارة عن عمود بلفة سلسلة، لازم أرجع أبني الصف ده عشان أشكِّل غرزة النجمة بتاعتي تاني، تمام؟ لو انتم معايا لحد دلوقتي في الفيديو ما تنسوش تعلقوا لي عليه وتقولوا لي إن انتم من الأبطال، تمام؟ ويا رب تكون الغرزة عجبتكم ويا رب تكون فعلًا هتقدروا تعملوها وهتقدروا تستخدموها في شغل كتير جدًا. هنا يا حبايبي خلاص بقى وصلنا لنهاية العينة بتاعتنا، أتمنى إن انتم تكونوا معايا لحد دلوقتي هنا، وإن انتم تستمروا معايا في الفيديو، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من قناة وفي الكروشيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.